واخيرا وافق. ولا تقول لوحدك كل احنا اخوتك، لا تقول لوحدك كل احنا اخوتك. لك ما بنزل، انزل انزل، ما بنزل. ادري صدق كذب، ده يدوس على القنفه. اي مو فرحانين هسه؟ وين لاقيها؟ انتم من طائفة وهم من طائفة ويصير زواج، وين لاقيها؟ والله اني فرحان لانه انت اخذت بنتنا، بس شوية عندي مخاوف، تعرف هاي تصير بين الرجال ومرته يعني. لا لا، هم احنا كنا واحد. الحمد لله. ماكو فرق. الف الحمد لله. ماكو، هاي جديدة علينا، مال هذا من نانا وهذا من نانا. الف الحمد لله زين. والشكر. بس ابو الهيل، هسه الرجال وافق وانطاك مرة. الحمد لله. وانت لازم تحترمها وتصونها، يعني مو مثل اخوك من صارت الطائفية ب 2006 وطلق مرته وراح شمرها على اهلها وقالها لكم دينكم ولي دين. لحظة لحظة لحظة. إيه. لحظه، اخوك يتسوى؟ اي هذا اخوه. زين، وابوه شنو كان موقفه؟ ابوه هو ابو الطائفيه، ابوه هو اللي علمهم على الطائفية. هذا ابوه اللي كان قاعد هنا وقال احنا كنا واحد، هو قال هيجي. هو هذا ابو الطائفيه، هو اللي علمهم على الطائفية. يابا ارتاح، انت ارتاح. لا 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 لا، لا، نوقف كل شيء عيني، نوقف كل شيء، لا مرة ولا هذه. انا اروح للمنطقة اسال عليكم، اتاكد، اشوف انا خو ما اشمر بنتي. لك هذا غير فطير هذا. ليش؟ شنو تروح تسال عليهم؟ انت تدري شو يسموهم بالمنطقة ذولا؟ بيتهم؟ ايه. شو يسموهم؟ يسموهم بيت 2006. ليش؟ من عندهم انطلقت الطائفيه. لا حول ولا قوة الا بالله، بس انا قالوا لي ابو الهيل يختلف ابو عنهم. الهيل يختلف للامانة. ايش قد ابو يختلف؟ الهيل يختلف شوية عنهم يعني. ايش قد شوية ضل؟ شوية شوية يعني، وانا لين احب ابو الهيل جيت دا نصحى وهاي قدام عمك. باكر عقبه مرتك تصلي هيك تصلي هيك، مو تروح تكسر ايديها مثل ما كسرت يد مرت اخوك. ابو الهيل كسر ايد مرت إيه، اخوه؟ مو ذيك الله يسلمها هم تعاند والله. شنو؟ شلون؟ اهلي هيك يصلون وانا اصلي مثل اهلي. هو وش عليها حرية زين، شخصية؟ هو قالها اهلك ما يفتهمون، هي حكاية منا حكاية منا، قوم ابو الهيل واضربها وايدها انكسرت خطيه. لا عمي، انا بس بخاف هاي من عنده. شنو، قبل شوية كان متهور قابل. هسه اختلف ابو الهيل. هسه اختلف ابو الهيل. ايش قد اختلف والله ابو الهيل؟ يعني شوية. هاي انت شو مسوي هاي؟ نزل رجلك بابا، حذاك بوجهي. يابا حذاء اللي تعرفه احسن من الحذاء اللي ما تعرفه. لا قوة الا بالله. ابو الهيل، راح انصحك نصيحة اخيرة. انت ايش بقيت بي الله يخليك؟ ابنك لا تسمي لا اسم شيعي ولا اسم سني. ليش هاي السالفة؟ هم تاكل عندهم؟ طبعا والله وراها تنضرب 100 قندره. من ينضرب 100 قندره؟ شنو هذا الحكي الزايد الله يخليك؟ غير دا اللي قدامي يقول لك الاول شرط اخره نور يا حبيبي يابا. الله يخليك، باوع بنتي مو قسمته، اوكي خلاص بعد ما ترهم لك السالفة. عمو الله يخليك، بس لا الله يخليك ولا هذا الحكي. بس اسمعني الله يخليك، انا بنتكم شاريها، يعني انا احبها من الابتدائية. نفس قصة اخوه والله، همين يحبها من الابتدائية، بعدين دخل بيناتهم الشيطان، والله انت هذا مذهبك، والله انتو هيك صليتوا، والله انتو رحتوا، والله لا حول انتو ولا جيتوا، قوة الا الى بالله. ان طلقوا وهسه هاي شوف حالتهم. هسه اخوي دخل بيناتهم الشيطان، انت ايش دخلك بيناتنا؟ ما ترهم يا لك أبي. حبيبي الله يخليك، ما انت تحكي هذا كله حكي زايد، انا ما دا اسمع. بنتي ما تصير لك مرة وخلاص. يلا هسه وذا ما صارت يا معود. انا بس ابدا افتهم شغله واحدة، انت هذا شنو جبته يا ابو الذوق؟ عمو انا خايف لا تروحون للمنطقة وتسالون، قلت اجيب هذا اتعس من هذا الحكي بعد ما تسمعون. عن وجهه نظر.